السلام عليكم من جديد في قناة مطبخنا المغربي مع مريم. اليوم ان شاء الله غنتقاسم معكم املو كما كتشوفوا معايا، ولكن معه واحد الاضافات اللي هي كتكون صحيه. غنحتاج لنا هنا كميه من اللوز او الجوز، وهنا كميه من الفول السوداني، وهنا كميه من عين الجمل ولا حنا كنقولوا ليه الكركاع. غادي نحيدو واحد القشره كتكون هنا في الوسط، غنتخلصوا منها. انا خليت لكم غير هنا حبه، باش حبه واحده، اما من الباقي كله حيدت منه هاد القشره هذه اللي كتكون في الوسط. وغادي نحتاج الى السمسم، غير هنا بقى عندي كميه من السمسم، وهنا كما ذكرت هنا اللوز اولا الجوز. المقادير اللي هي صحيه ما بالنسبه للاطفال ولا هذا كتكون في الصباح صحيه. هنا عندي زريعه الكتان، وغادي نحتاج الى الشمر اللي حنا كنقولوا ليه النافع. اول حاجه غادي نوضع هنا في واحد لاطه ندخلها للفران، غادي نوضع كلها المقادير. ما غاديش هنا غنوضع الشمر هاد النافع، وغنوضع هادو الا الكركاع، جوز العين الجمل وزريعه الكتان. هذه ما عرفتش باقي الدول اش كيقولوا ليها. غادي نخليها حتى الاخر باش غادي ندخلها غادي غير تحمر، غير بحال تسخن غير شويه. الان غنضع السمسم وخليكم معايا وغتشوفوا الطريقه. كما كتلاحظوا معايا انا دخلت يتحمر بهذا الشكل مره مره، نحاول نحركه. كما كتشوفوا معايا اللون بدا كيتغير، هذا هو اللون ديال اللوز بهذا الشكل. هنا اي بلاندر عندكم هنا ولا موليناكس ولا كتكون عندكم لا ديك 1 2 3 حتى هي مزيانه. غنبدا بالعين الجمل وزريعه الكتان اللي حمرتهم غير على الخفيف شويه النار، ومن بعد باش غادي ندوز لباقي المكونات نطحنهم ان شاء الله. غتشوفوا معايا الكل. هنا اول مكون ان شاء الله غنقطع الصوت باش ما نديرش لكم واحد الازعاج. هنا من بعد ما فرغت عين الجمل ولو غيبقى واحد الحبيبات غتشوفوا معايا كيفاش غادي ان شاء الله غادي نطحن. مازال المرحله الثانيه. هنا ان شاء الله غادي ندوز لباقي المكونات اللي هي اللوز والفول السوداني. هنا كما كتشوفوا معايا هنا اللوز والفول السوداني والسمسم ولا زريعه الكتان عطاوني بحال هذا الشكل باودر، ولكن انا غنزيد نعاون نطحنهم. بغيت غير نوريكم ملي تعطيكم بهذا الشكل عاودوا طحنوها غتخرج الزيوت ديالها. كما كتشوفوا معايا ملي طحنتها كتولي كتخرج الفول السوداني، وهذا كيعطيو هكا هنا من بعد ما طحنتها شوفوا معايا كيفاش بدات كتخرج الفول السوداني والجوز، كيخرجوا هذاك الزيت اللي فيهم الزيوت اللي فيهم. من بعد غادي ندوزو مازال غنطحنهم مازال ان شاء الله. نكمل باقي الكميه ونرجع. هنا كما كتشوفوا معايا بغيت نوريكم الشكل كيفاش كتولي هي بعد ما طحنا الكل في البلندر. غادي نحتاج الى كوبين او ما اكثر الى زيت الزيتون، تقدروا تعوضوهم بزيت ارغان ولا زيت اللوز. من الاحسن هو زيت الزيتون، ولكن كيجي بالدرجه الاولى زيت ارغان، ولكن حتى زيت الزيتون هو صحي. غادي نخلط بهذا الشكل وغادي نضيف الكأس الثاني ان شاء الله. غنخلط بالملعقه، انا كنخلط ملعقه ماسكه الهاتف باليد الاخرى. غادي نضيف الكأس الثاني، وفي هذه المرحله غنجيب البلاند هاند ديال غتشوفوا معايا الخلاط الثاني. بعد ما خلطت بالملعقه ان شاء الله غنخلط المرحله الثانيه وهي الاخيره.
غتحتاجوا لهذا الخلاط، لهذا البلندر بهذا كالمرحله الاخيره. وفي عوض ما تاخذوا المكونات وديهم لعند المطحنه اللي هي لا ماشين كبيره وهذا وفيها، هنا هذه هي الطريقه المثاليه كما وريتكم في الميكسور البلندر الاولى. ودابا في هذه ان شاء الله غتشوفوا معايا القوام كيف غادي يصبح. واخيرا من بعد ما تحصلنا على هذا القوام كما كتشوفوا معايا ديال املو بهذا الشكل، بالطريقه تبعوا الطريقه ديالتي غادي تطحنوا غير في البيت ديالكم، ما تحتاجوا كاع تخرجوا ولا يعني تشقيو نفسكم وتديوه لعند المطحنه ولا الماشين واش نضيف ولا ما نضيفهاش، غير هاد البراند هادي وبالميكسور اللي عندكم مولينيكس ولا اي حاجه اللي كطحن بحال اللي كطحنوا التوابل بهذا الشكل. صدقوني راه كيجي رائع. والان غندوزو للاضافه الثانيه واللي هي غادي نضيفو العسل الحلاوه على حسب الذوق. يا ريت لو ديروا شي عسل يكون الجوده ديالته تكون شويه عاليه باش كتبقى القيمه الغذائيه. غادي نضيف العسل ان شاء الله وغادي تشوفوا معايا الشكل ديالو الاخير. والان غادي نضيف العسل بهذا الشكل وغنحبس غنخلط وغادي نذوق ونتوصل للدرجه ديال الحال يعني ديال الحلاوه اللي بغيت انا، ما تكونش حاليه كتير وما تكونش ناقصه في الحلاوه. وبهذا هذا هو القوام ديال املو اللي بغيت انا بهذا الشكل. كيكون كيتدهن كندهنوا به الخبز للوليدات ولا لينا حنا في الصباح، لانه كله كيرفع المناعه في عوض داك الناتون لا ديال الشوكولات اللي ديال الدهن اللي هو غير صحي للوليدات ولا اي حاجه اخرى دهنيه. هذا هو احسن حاجه دهنوا بها الخبز وتفطروا بها اللي هي كلها منفعه. صدقوني هاد املو راه كيجي روعه في المذاق. وبهذا نكونوا كملنا الوصفه ديالتنا ديال الاملو. ما شاء الله خرج لي هذه الكميه وخرج لي قرعه، جا خرج لي 2 قارورات وهذه الكميه. تاكلوه بالصحه وبالسلامه وجربوا الوصفه وقولوا لي الراي ديالكم. والى فيديو قادم ان شاء الله. ودائما كخلينا في الوصفات الصحيه المنزليه. الى فيديو قادم بحول الله، مع السلامه.